وجيب لي الجواري، غادي نجيبو الاميرة حتى هي تجيبوها زوجاتي. هذاك الشيء اللي جابوه قال لهم غادي تخرجوهم للساحه، انا بيدي غادي نعدمهم وغنقطع روسهم وتلقوا بالراح فين ما كانت الناس تجي تفرج في هاد الزاد. هادي بنت الزانة وتربية الأم الخانة. هذاك الشيء اللي داروا جمعوا العبيد الصناديد وشدوهم وعدموهم وقطعوا روسهم في حومة الميدان. ويحلف قال له يا أخي، قال لي نعم، قال لي ريحت هي وغتمشي لأرضك. أنا من اليوم عرفت اش غندير بديني ومعتقد في يقيني وشرفي، كل ليلة غادي نتزوج بنت ما نفوت معاها ما حتى الصباح تنقتلها ونعدمها، وغادي ناخذ بالدار ونكاشف رد اللي. هذاك الشيء اللي دار خوه مشى لأرضه وبلادو هي هو في الملك ديالو. قال له يا وزير، قال له نعم، قال لي من اليوم كل ليلة غتزهز ليا بنت وتجيبها ليا.